واعرفوا أن جماعة التبليغ لها مراكز قوية كبيرة عامرة في الكويت، في قطر، في البحرين، في الإمارات، في كل مكان، في البلدان العربية، في أمريكا، في أستراليا، في بريطانيا، في كل إفريقيا، في كل آسيا. ما يوجد بلد إلا وهنالك مركز لجماعة التبليغ. هذه الجماعة الربانية، هذه الجماعة الصالحة، هذه الجماعة المؤمنة، هذه الجماعة الواثقة المتوكلة على الله، تدعو إلى الله، لا تدعو إلى سلطان ولا إلى ملك ولا إلى وزير ولا إلى دنيا، إنما تدعو إلى الله، تدعو إلى الجنة، تدعو إلى الرشاد، تدعو إلى السداد. فتعلم أيها الدكتور عبد اللطيف أن نسبك إلى آل الشيخ مشبوه، وأن علمك مشبوه، وأن قولك مردود. وقد قلنا لجميع الأئمة والخطباء في مساجد شبه القارة الهندية، هم الآن في باكستان، في بنغلاديش، في الهند، في إندونيسيا، في ماليزيا، في البلدان الأخرى، يخطبون ضدك، يخطبون ضد المملكة السعودية المجرمة، يخطبون ضد جميع الإجراءات الإجرامية التي ارتكبتها هذه الحكومة النحسة المشؤومة الساقطة إن شاء الله. فأنت ألزمت الموظفين الذين يأخذون الرواتب، ألزمتهم بأن يقولوا في خطبهم هذا وهذا. هم مجبرون، هم ملزمون بإلزام الحكومة الجبارة الطاغية، ولكن نحن أحرار، ونحن نقول الكلمة الحرة والرأي الحر والحقيقة الساطعة، نعلنها على الملأ، نعلنها في الدنيا كلها، من الهند، من شبه القارة الهندية. فلتخسع ولتكن مع أولئك الذين مصيرهم مصير السوء وعاقبة السوء، والذين لا يستطيعون أن يبقوا في هذه الحالة الإجرامية دائما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.